صباح الخير عليكم الناس، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير على خير ولقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال. كما عرفتوا ما بارطاجيتش معكم من اول ما جينا للعرايش. جينا العرس ديال نجوى، نجوى حبيبه ديالي، الله يكمل عليك بالخير والله يسخر لك. دازت الحنة وداز العرس بطبيعة الحال، واليوم الاخر وحنا بغينا نمشيو وعاد فكرت باش ندير لكم vlog. المهم ان شاء الله غادي ندير لكم vlog بان غادي نوضوا اليوم العيد، حيت اليوم غادي نعيدوا ان شاء الله في العرايش. ما كاينينش في الدار ولكن غادي نديبانيو فطورنا باللي عطا الله، واليوم انه غادي نمشيو، وهذا الشيء اللي كاين. وخليكم معنا في هذا ال vlog ان شاء الله. هذه هي الفيلا اللي خدينا. غادي نطلعوا نفيقوا البنات لانهم خصهم ينوضوا باش نمشيو. يلا يا بنات، سعيد، يلا اللؤة، lève-toi، نوضي، اليوم العيد، نوضي نوضي، يلا توتا، الاء، نوضي بنتي، نوضي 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 نوضي، يلا يلا، réveille-toi، نوضوا، لمياء، lève-toi، يلا اكرم، جمع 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 جمع. نمشيو نصايبو لهم الفطور، نصايب لهم الفطور لانه خصنا غنمشيو تنفطروا بعدا ونشوفوا فين غنمشيو. الو لمياء، يلا بعدا نوجد لكم الفطور على بال ما تهبطوا تفطروا. بالنسبة للعيد الحلوى حنا ما عندناش لان ما كاينينش في كازا، ولكن جبنا معنا حلوتنا ديال العرس. ماشي coïncidence، البارح ما كليناهاش، عطاوها لينا، الله يخلف عليهم. وبهذه المناسبة كنقول الله يخلف على مامات نجوى وجداها على الاستقبال اللي داروا لينا. الصراحة ناس كرماء، ناس جوده، والو قالوا لنا بقاو معانا، دوزوا معانا مازال، دوزوا معانا مازال الايام، دوزوا معانا مازال، بركوا معانا، ولكن الله يجعل البركة، الله يخلف عليهم مساكن. شبعوا الصراحة تماره مع بنتهم، الله يكمل عليها بالخير. اليوم غادي يديو لها الفطر، والله ما كرهنا نمشيو معاك نجوى، ولكن بنتي صافي، الله يسخر لك والله يكمل عليك بالخير. كلشي غزال، كلشي داز هو هذاك ما شاء الله. وهذا الشيء اللي كاين، وهذه هي الحليوه اللي وجدنا ديال العرس. انتم المهم هذا هو فطورنا، درنا petit pain واتاي شمالي، خبيز، هذا البيض، حليوه بطبيعة الحال، كشاف. يلا البنات هبطوا تفطروا. صباح النور. صباح الخير رميساء، الله يبارك فيك. يا لينا وليد، كي صبحتي؟ مزيانه؟ الحمد لله. هاي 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 هاي، سلام على رسول الله، ليلة جا إلى جا سيدنا محمد، الله معاه جا العادي اللي هبط يهبط مع باليستو. الناس جيبوا زغرات الزغرات. عروسة جات يما لالة البنات، لالة البنات هيا جات عروسة جات يما لالة البنات. يلا بركوا تفطروا، يلا. 35 degrés. والله الا عرفتي الحرارة طنطوني، تبارك الله ما شاء الله. المهم قلنا لكم وصلنا، عرفتي الحرارة طنطوني طنطوني، الصهد الصهد، vraiment الصهد. كنا في العريش، عرفتي البرد كيطير. دابا وجهه اخرى، سبحان الله. حنا عندنا المغرب جميع الفصول كتلقاهم، سبحان. شدينا طريق بما انه اسماء، هذه ما فراسكمش ولكن غنقولها لكم. الحمد لله وليدنا ولد اسماء دوزاتو، الله على سلامته، تفك على خير وبخير. الختانه ديالو دازت الامور كلها مزيانه، وانا ما جاتنيش خاطري بما انه قريبه ليها ونجي ونهبط لكازا. فقال لي ولدي اكرم الله يرضي عليه: ماما يلا نمشيو نشوفوا اسماء، نديك ونمشيو نشوفوها ونرجعوا. هادشي اللي كاين. فانا دايرة لها مفاجاه، ما قلت ليها حتى شي حاجة وما بغيتش نقول ليها، وعاد غادي نمشي ان شاء الله، لان ما بغيتش نكلف عليها، بغيت غير نمشي نشوفها ونشوف وليداتها ونبارك ليها ونرجع في حالي. وهذا الشيء اللي كاين. وهانتوما المهم البنات كيف ما شفتوا شدينا الطريق لعند اسماء. ناري كانت الحرارة، عرفتي الجو سخون، الصهد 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 الصهد، درجه 37 وحق الله القاسم. البنات هنايا قتلهم الصهد ونعسوا، ولكن انا ما استسلمتش، قلت ضروري ما غنمشي عند اسماء ونشوفوا امجد لانه تختن، الله يحفظه يا ربي يا ربي. المهم هنا كنشكي عليكم وكنقول لكم ناري مات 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 بالصهد، وانا ما كنستحملش، عرفتي شنو ما كنستحملش، عرفتي واحد الشوم راه ما يمكنش ما يمكنش. كنا باغيين هذا الريح غير يكون عندنا في العريش، كنا باغيين نمشيو للبحر وهذا ما لقيناش، كان البرد وكان الغربي وما كاينش كيفاش نعوموا. والله الا واخا البنات كانوا باغيين يعوموا ما عمناش، كون كانت هاد الحرارة والله كون مشينا للبحر. ايوا هنايا شوية تعيطت لي اسماء appel vidéo، بغات توريني امجد لابس اللبسه ديال الجبادور ديال العيد. قالت لي شوفي كيف جاتو، نقلب لها الكاميرا ما قدرتش نصبر، قلت لها شوفي فينا، انا قربت حداها. ايوا مسكينه خرجت تجري بالفرحه، لا هي لا فؤاد، واستقبلونا. ما نقولش ليكم الصراحة والله، شوفوا البنات راه الفرحة راه ماشي بشي حاجة خاصها تكون، راه غير انك تمشي عند الانسان وتضرب عليه الطريق وهذا راه هذيك في حد ذاتها كتسمى فرحه. يعني الفرحة من لا شيء كتكون فرحه، وحتى انا فرحت بها، كنفرح ملي كنشوف اسماء الصراحة لانها عزيزه عليا وعزيزه على قلبي. ايوا هادشي اللي كاين. دخلت directement هزيت وليدي حبيبي الكبيده الزينة الفنه، وين يا خيتي، خلي لي سيد ربي ويحفظو ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الله يحفظو الله يحفظو الله يحفظو الماما والله يخلي ليهم يا ربي يا ربي. اول حاجة جيت عليها هي اللي درتها الاولى وضروري ومؤكد، هزيت هنايا وبقينا كنضحكوا وجمعنا. ايوا المهم هادشي اللي كاين، حنا وصلنا بخير ولا خير، كثروا اللايكات. والمهم حنا وصلنا، شنو سميتو على اسماء؟ الهادي بن عيسى الشيخ الكامل. الهادي؟ الهادي بن عيسى. الشيخ الكامل هو هذا السيد. نشوف اش غيبان لكم ولا لا، ما عرفتش غيبان لكم ولا لا. غندخلوا ليها اسماء. بغيتي تدخلي. واش غندخلوا ولا لا؟ غير هما دابا ما غيخليوكش فيه الطايفات. طيفات؟ لا لا، ما قادين على طيفات. درتي اخر؟ آه. ما كملتيش الاخر؟ ما قادين على طيفات البنات. الاخر خالتي اللي درتي. ما كندخلوا لهم كنزيو لهم، كيكون حدانا كان ساكنة. قلت لك ماما كغدوز طائفة من هنا جدبه. الشمع كيدخلوا للسيد. ويلي لا، ديكورات هذا. الحلوة ديالنا. تندي منا. زيدي ديري الحنه. عرفت غدير ليا البنت، غدير البنت اللي بغات. ما تزعزعنيش. والله صحابني راه غير بنات الكلاس. شي فاتني، شي فاتني داك الزجاج غير ديال الضليع. لامية خليك من بركة لامية. كيبان لي انا فلاش كيعمل الرياضه، كيبان لي كتبرد الرميساء. حتى انا خديت glace تيطون انه ما يمكنش. الاخ شيبس ومن خدات الماء. صراحة زوينة، نعم زوين. شنو راه هو برا؟ علاش بغيتو؟ انا غادي ناكل هذا وغنوض نصلي الظهر باش نمشيو ان شاء الله. شنو عليكم؟ خليتو.